لما الناس كتنسى بصوت باش على الاخير كيف ما كتشوفوا معايا نصايب معكم واحد الحلوه ديال البوق الزبينه. عندي واحد المعلقه ديال المايزينا، جوج معالق ديال الزهر كيف ما كتشوفوا معايا، معلقه ديال قهوه سريعة الذوبان، وعندي ساشي سكر فاني، الزبده كيف ما كتشوفوا، وعندي واحد شويه الملحه، عندي كاس ديال الزيت وكاس ديال السنيده، والدقيق تبقى على حساب الخاء، ونبدا على بركه الله. هنا كبدايه الدقيق تبقى على حسب الخلاط، كيف ما شفتوا معايا راه ما فيهاش الخميره وما فيهاش البيض. صافي هنا غادي نزيد الدقيق، كبداتي هنا من بعد ما خديت واحد البوق كيف ما شفتوا معايا، خديت هذا شفتوا اللي كيتباع مع جيب حلواني، وبديت كندير بحال هكا يعني واحد وحيده جوج ثلاثه كيف ما شفتوا، المهم عشوائي بنات داكشي كل وحده وكيفاش درت ليها. صافي بقيت على هذا الشكل يعني كل وحده وكيفاش كتجيني، ولكن البنات الصراحه راهم طوب شي حاجه اللي واعره البنات، هاد الحلوه واعره من السما بالقهوه، وهذا راه كدوب في الفم شي حاجه اللي زوينه ان شاء الله غادي تعجبكم.
صافي الكبيدات نبقى بحال هكا حتى نسى لي هاد الكميه اللي عندي ونرجع لكم. هي صراحه كتبي شويه الخاطر، ولكن حتى انا مشيت معاها حتى ساليتها. كبيداتي هنا كملتها، غادي نديها ندخلها الفران البنات تطيب، هي كطيب يعني ردوا معاها البال. المهم بعد ما تطيب ارجع لكم ان شاء الله. ايوا هنايا الكبيدات ديالي كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالها البنات، كتجي طوب يعني وكتفرتت البنات غير بشويه خليوها حتى تبرد، كتجي كتفرتت وكتدوب في الفم كيف ما شفتوا البنات، راه عشوائي داكشي ولكن صراحه جات فن الكبيدات. صافي كبيداتي هنا شوفوا تبارك الله شحال خرجت لي، واحد الكميه اللي تبارك الله كثيره. هنا كنستف فيها كيف ما شفتوا معايا في واحد الطبسيل، من بعد البنات غنصورها لكم في الضوفش باش تشوفوا اللون ديالها وكيفاش كتجي واعره البنات واعره. ان شاء الله الا جربتوها غتولي معتمده عندكم، غتبقاو ديروها كل ساعه غير كي قلت لكم كتبغي شويه الخاطر. ايوا هنايا الكبيدات كيف ما كتشوفوا، انا راني مخرجه يديا من الشرجم البنات باش نوريكم اللون ديالها والشكل ديالها كيفاش كتجي، وباش تشوفوا اللون ديالها تبارك الله كيفاش جا. شي حاجه لي طوب البنات، شي حاجه لي زوينه، حلوه لي من السما، الحلوه لي كتذوب في الفم. ان شاء الله تجربوها وتولي معتمده عندكم. شكرا لكم كاملين، كنبغيكم كنموت عليكم.